إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب السنة الدولجين حديث شردوي إمام عبد الله إمام أحمدي كنت الله ديق الويل إشياء قوز أي ورولغا بتر. هو حديث وين قدع عن جبير بن نفير قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يرشن إيلر الله عليه الصلاة والسلام إنكم لن ترجعوا إلى الله عز وجل بشيء أفضل مما خرج منه يعني القرآن. شو الله عن جرق غور مدات شيال ديك همانتا تنقل سحدال دولشو همان الله ألشي تقعدوش تي قرآن دو الله يرسحدال بوغا تو ألا بوغدو هناك قرآن إذا تنقرادو تنقدعور دولشتو هناك خانيوريو إغدتي قاچلي قرآننا نيغدق نشكرا نيغمتن تيرا كيخ تيرا تيبتش تيرا حلغور دولوش تحليت آية دسر دوش لاتن دي بخاري ديتو بعد أن ذكر الحديث بغير إسناد قال هذا الخبر لا يصح لإرساله وانقطاعه. هر حديث شا سند نيسي عتقن بو سلسلة أما هر هند علينا عن ألشا وأما معناه فصحي وقد تقدم ما يدل عليه. أما هر هند علينا عن ألشا وحديث مع النيس دولون ديل كن اختار حديثة قل حلقة دولون ديل ويديشنا دولش. الدارمي سديت الله ريس خليل سنة فأما خروجه من الله فلا يشك فيه إلا من أنكر كلامه. أما الله يرى سادولش دو بوش تيجا قميل إذا شيكو يوش إشدو تدي حد حلت عن عالم تجا شيكو آيات تجا حلت عن عالم تجا يشيكو آيات هناك الله ألا تنقرس حدال دوئز يقميل لأن الكلام يخرج من المتكلم لا محال شيكو يوش قميل حنقرس حدولشتو يقميل شاد يشول جنقرس حدولشتو إز طيب قرآن قميل دينك ميلو إذا الله هو. وأما أن نصفه بالجوف كما ادعت علينا زورا فإنا نجله عن ذلك. أما وي الله يرسحدو ورشتو قميل الله قميل دي شو الله هنا هرا مواتلوشتو تحكيرا بو باخش بوش وي تألق وي باخ بوش وين دي تقولش بيش بوي تارخ وي داتنلوشادو بوهقوا وهو المتعالي عنه لأنه الأحد الصمد. هناك الله ديل إز لقي والديل شاتع وإذا مصه ماشين دولوش قاچمي وإز أجي ويا حبوه الله دال ألق سبحانه وتعالى إشت إلشنو ألرق عليه الصلاة والسلام إذا دو قميال الله ديل قميال ديش خلر الله قرآن الله عن قميال خلر تسوى الخلر شين لوچكي برا شيغر قرآن الله يرخلر الله يدعور كلر إشت حاشية تعقيد حديثو تيعت إدوش دولشو بطريا وقد استدل بهذا الأثر على جواز تقبيل المصحف وفيه نظر لأمرين. هيت ويديش تولت حديثا تيتو جن تحبولش على قرآنا أب أولش خلال إز مجينا. أما إذا تحبوخ بولشم دات هون ألجا دو حالينك شاي حديث تن سلسلة خد خلال بعن دولش شولو نيجا تو حديث سلسلة صحيح خلشي تجا قرآن أب آلرا إذا دادات تعدل قامنش خلق قرآن تاع حالو تي أب أولشي إكوارتن تتعوش أب أولش تجا تعلق تعبوخ بعد يا إلشنو عليه الصلاة والسلام إدينا يدي ألا يسحبش إليلي ناداتيز حالو تي أب آلرا هنا قرآن لارر إهودو هنا هو قدا حديثو قرآن لارر إهودو ديدو قرآن عمليات إدو قرآن لارر أما أعطيه دو تاع دشيت إيه حقن تاع توال مجالتين تاع إنزل تاع عطرشديتين أعطاركوش تشد عدل لي قرآن لارر دات قرآن لارر دو إز ديشة دوشة تنسى عمليات تندل الحديث هو وغاية ما فيه أنه كان يضعه على وجهه وهذا لا يلزم منه التقبيل قلت تشوتي قدك هو غير دو إشت مثلا شيء يهتدي لردوتوا أما تيجع أب آل ديزا ألا قرآنا تيجع تأدي إنات فيحتاج إلى نص صريح لفعل هذا الشيء الذي يتقرب به إلى الله تعالى. أما نقع سنوي باخا قرآنا أب آل إذا ديكدو
يتعمل بالشمدو أجت أغويتك عبوخ البيز بوخوا أبوخ ويبات. واحترام القرآن وتعظيمه إنما يكون باتباع أوامره. القرآن نسيدر إدوق ديزر إلارر هدون أجا إذا وما ألرا تعطون أبنش باخري توال مجال تخلرت أدشي حي قداتا تو دي بوغدر ما دي بوغدي تردويز قرآن سعمل يردو قرآن لارر لا بإحداث فعل لم يفعله السلف الصالح. طبعا بلو سلف الشيء صعب تابعين رضي الله عنهم تعتدي نقدر داتز أب ألج عنا قرآن نحوج أو قرآن دوق دي شوي كل شوات جنس عملي تشبه سند مجموع الفتاوى شو حدي أن دوق إذا القيام للمصحف وتقبيله لا نعلم فيه شيئا مأثورا عن السلف لا حديا مجموع الفتاوى شو حدينا وين خوش بالقل دال تعلق هم دات قرآنا أب آل الحقيقة قرآنا أب آل الحقيقة. وقد سئل الإمام أحمد عن تقبيل المصحف إشتا إمام أحمد يجا أخذت درا قرآنا أب آل الحقيقة ميكشتو داتا سؤال ما سمعت فيه شيئا شينا قرآنا أب آل الحقيقة تحلق تأخذن هم داتا لا إمام أحمد الله ديق الوالد. قذا حديث حقوة عن ابن أبي مليكة قال كان عكرمة ابن أبي جهل يأخذ المصحف فيضعه على وجهه. عكرمة ابن أبي جهل سعية القرآن سواء إذا شيء حاجة دلر يا يحت دلر سواء متمولو تدر حائنا يحت مولو تدر وهو يقول سواء شاول رأيش دش خناحة كلام ربي سديلا قميل دقر أولر سواء واقعات ات حديثا حقيقة ديش در وهيتع ديش شجع هيتع ويدين دول قميل دريت قرآنا أب آل الحقيقة هيتع ويديش دلو حديثا حقيقة ديش درون ويشا حاشية حلق ديش نها. قال عبيد الله سئل وفي كتابي يعني عن حماد يقدي ان دول جينا قال ربي كتاب ربي عز وجل هذا شيء ديلن جين دو إلرته. قال عبيد الله سئلره فذكرته لبعض أصحابنا فقال كان حماد يقولهما جميعا. وقال أبو الربيع كتاب ربي عز وجل. حدثني أبي رحمه الله حدثنا جرير عن منصور بن المعتمر عن هلال بن يساف عن فروة بن نوفل الأشجعي قال كنت جارا لخباب صوبوخ شاء لول خوار خبابه فخرجنا يوما من المسجد وهو آخذ بيدي شاش مشجر أردو للبوغتو شيكوك حالات دردتو فقالت يا هنا تقرب إلى الله عز وجل ما استطعت سؤال هي حين يعبوخ سن معناها الله أن جرج وايلحو حين يتق مبو فإنك لن تتقرب إليه بشيء أحب إليه من كلامه يعني القرآن. أما الله أن جرج غور مواتة تعلق عن هم أنسى قطر أو جرجا قرآن شو الله أجوغ أشي قطر أو الله أن جرج ويجتلهم إذا دو قرآن الله بيلقى داقنسو. قنا حديثه وعن عبيد الله ابن عبد الله ابن عتبة عن عائشة رضي الله عنهما قالت سنجر حدو والله ما ظننت الله ينزل في شيء وحيا يتلى وأنا أحقر في نفسي من أن يتكلم الله بالقرآن في أمره. فذكر حديث الإفك. عائشة تتقوى النيرق زنا دينال عبد الله ابن أبي ابن سلول اشتقيت منافق ناخا تاق عائشة رضي الله عنها خلش خواتين خلا وين مخاءرة تاق تنخيت تكفوه الله ناجا شيكو يوش اتعين ما يريش ينتقوى لنيوش تأرخ تاق تو اويلاش خلا دالش يلشن عليه الصلاة والسلام غان قوي تردو شهتين خلا الحقيا شهزينا دين تخلا الحقيا. أما تيجا سورة نور تشوحا آية دوسيرة عائشة حقيقة رضي الله عنها إتنياش أجي بيحكي يوتي بالقل داقش. عائشة سئلير بوتيقع والله الله وردوي مبوشة ما ظننت الله ينزل في شأن وحيا يتلى دال شي حقيقة وحي يوصور دقامة دي أنشين بوقتها. هناك
شاغيل خيتش خلاص سيلع والدال الشيخ لا تقمي المود ديردو. وأنا أحقر في نفسي من أن يتكلم الله بالقرآن في أمره. إشتشينا شا مسلاش سهويو دالش يسيلع دولش القرآن توحا سوخ لا تقمي دا الله خيترشين بوغ. فذكر حديث الإفك اشتقلت عقائد ديخ ديت حديثه. أشي سيلع والله دالا شي سيلع دولو قميلا يقعها حيخ وصملو صهيو صغيلهم الخياتتن الصبوغ شخيتش متخلتان هناك الله عن حلقها ويتعلق تعطاو ماما ياتي اشتا اما قزي علو اشتا كدو هناك الله دال وحي يواسينا الله عن قميال دو قرآن بوغ ايدو قزي علو اشتا قزي علو اشتا قيهو دو هناك يتكلم الله ديلا قميال دياشو بوشتل إيديش نشتو قزاوين لوشتك أجي الله عن صفة دو يقميال دياش خلال الله. عن عائشة رضي الله عنها إشت عائشة قدو الله ريس خليل سنة حين قال لها أهل الإفك ما قالوا إت عائشة حقيحة أولوك آلشت منافقناها تنتقوى الله حقيحة ما شعرت أن الله عز وجل يتكلم فيه بوحي توالق عائشة رضي الله عنها دقمة دي نشينا بوغدو قز خيتا متخيات نشين بوغدو ما شعرتو الله دالا سيلع والشو قميال ديدو وحي تشي حقيال همتا يتكلم بوغا الله دالا قميال ديدو الشي عائشة رضي الله عنها صفة لشخلا الله عنا أنه يتكلم قميال ديش خلال إدو قزي على اشتك ويبوسب نيخ ناني عائشة رضي الله عنها تو صفة دالوش خلا الله هنا إقامة ديش وال يدق على اشتد. عن نيار بن مكرم أن أبا بكر رضي الله عنه خاطر قوما من أهل مكة على أن الروم تغلب فارسا. خاطر بوغا قوس ولير بو ما عنده حوصر دويت حتولا بقر بو الاشت أبو بكر قوس وليرا مكة بولش مشرك ناخته رومي حقيح فارسي حقيح مو قوس ولاوناتش فارس روم لتخلا فارس وتورم باخن روم يشا ريم يقز أقا مكة بول مشرك ناخذ خيج خلا أما أصحاب شا خل خيج خلا هناتش مكة بول مشرك ناخنا فارس جارك خلا هناتش أشا تقولك شنو ترى عبادة داخل ديرة تقى فارس إيش تقى روما إيش جار دينا خلا إيش ملا جارك بولنديل تقى أبو بكر قوس ولق تولن بقربو خان يوريو يونيع روم سا فارس انتعال آية داسين ألف لاميم غلبت الروم الاشتقداء فأتى قريش فقرأها عليه فقالوا كلامك هذا أم كلام صاحبك غلبت الروم ألا يقطع طولا بقربو ألا سورة ياسين غلبت الروم روم إيشر في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون أما شاش يشن شلطي عيوني خان ما يلنا تار طولا بقربو شاش إيشين كانت لا أجي فارسا في بضع سنين بضع سنين مال دوناجا ورهن تيرا إتن قاتشلس دول شرشدوش بضع سنين أجا ورهن تيرا إتن قاتشلس دول إتشرش نقع لله الأمر من قبل ومن بعد وعلى إشتقد سورة دوسنا سورة أبو بكر ديشنا مكة بولشو قريشيج تختار ألا هر حق ميالدو يحد واتقشن قميالدو أجي يلشن عليه الصلاة والسلام قال ليس بكلامي ولا كلام صاحبي ألا أبو بكر رضي الله عنه هل يسق قميال دات أسحون ديشتو هل سورة الروم يشي قميال دات يشي دوات تقشن قميال دات ألا أجي يلشن قميال دات ألا عليه الصلاة والسلام أما حين قميال دو ألا جوابت له ولكنه كلام الله عز وجل أما إذا دو قميال شاهد تعديشنا القالسو سيلا والشو الله عن قميال هو حديث عبيل دول كدون أبو بكر عليه رضي الله عنه صفة دعدلة الله عنا إذا قميال ديشوال إيش تقول عن إذا الله عن قميال خلرة إذا قزعل أشتك إيش تلقى قد حديثه
أسماء وصفات أعدلو بيهقي جيني شعدر ألا. وقال تابع محمد ابن يحيى الذهبي عن سريج ابن النعمان إلا أنه قال فقال رؤساء مشركي تاقي مكعب كوارتي أشدري مشركي تار ألق يا ابن أبي قحافة ابن أبي قحافة إذا أبو بكر ديته أبي قحافة خلا هاي أبي قحافة كانت على تار أبو بكر هذا مما أوتي به صاحبك هذا يحدوتك شو دينك الله قال لا سؤال سدوتك شو إنقدات ولكنه كلام الله أما سورة دري غلبة الروم ألدول سورة شيديل قام يعدو ألت وشيدوتك شو قام يعدات أل إستقيجنا عدي إندو ترمزيس دالنا على حاشية حديث ساقوة زعم صاحبكم أن الروم ستغلب فارس في بضع سنين حدوتك شو حديث شدوي بضع سنين ورانت يريتن قتل دول اتخيناها رومس فارس يشور يبوخ أفلا نراهنك على ذلك ويقوس ليال نراهنك بوكدون أجا راهن بوكدون أجا صوت ولا أحسون حط ولا أصحون تعذوري بوكدوس أما هذا مصدرون أجا حرم خلي على خينز ميكش داتز هنزا مودون أجا شمك تعمبي لوش دوج مثلا ويشي قوس له شو ويشي أول مثلا حطوا ولا أصحون لوريو صحهم أما أحسطوا ولا لوري أسأل إيش مجشتو شلو أوامو مجشون عجز تك قوس له شا مثلا ويشي قوس له شو قالوا شو بوخشش نختيال شون لوريو شا إيش تك مجشتو أما هذا أبو بكر سو قوسي نجا تخين عمكش خلا يون عمقر دعدا أخين نسخ دينتسن تقصوا هذا لا أفلا نراهنك على ذلك تعوي قوس له ألقتار مشركش أجي إيش شو تولشنا هم نوريلشال قال بلى أبو بكر أردير قوس لي رضي الله عنه وذلك قبل تحريم الرهانة ووشي هم يقوس ما حارم خلي دريز فارتهن أبو بكر والمشركون وتواضعوا الرهان عيوني إيش قوس بعليرة تواضعوا بوغا ومتع توافق بوش معنى دو تسير برد خليل صدع يشتو تلشو نلوريال إشتا بيان تلبيس الجهمية الدولجيني شاع إيلير الحدادوق وهو يتكلم عن سورة الروم أبو بكر سورة الروم دي شراء قال فإنها نزلت كما استفاد في التفسير والمغازي والحديث في اقتتال الروم والنصارى والفرس المجوس وكانت المجوس قد غلبت الروم على أرض الشام وغيرها وغلبت الروم وفرح بذلك مشركو قريش لأن المجوس إليهم أقرب من النصارى لأن كليهما لا كتاب له واختم لذلك المؤمنون لأن النصارى إليهم أقرب لأنهم أهل كتاب فذلك ذكر أبو بكر للنبي صلى الله عليه وسلم فأخبره النبي صلى الله عليه وسلم أن الروم سوف تغلب فارس بعد ذلك في بضع سنين وخاطرهم أبو بكر على ذلك رضي الله عنه قبل تحريم ذلك وظهرت الروم على فارس بعد ذلك وهي تعمديت سردويزة شبهة على غوش غلتشة رومي فارسي فارس روم إيشينا جاعدنا بش مكة بلو مشركنا عن إخذ خياطة هناك شين جيرك بلو تلقن عبادة ديش بشا تولدير أما يلشنو ألا شين حديث صلى الله عليه وسلم أبو بكر يلشنو ألا عليه الصلاة والسلام تيونيع روم ستولن باقول بولشبون سانت يعال فارس انت أبو بكر دعا له رضي الله عنه تقوي قوس له ألا تعيش قوسا بالله وين مخاءرة يونيع تانيو عطوان ما خلا روم سيغ فارس يلشنو عليه الصلاة والسلام ما ألا القرآن شام مدرة يشا إيش كده حديثه ليس بكلامي ولا كلام صاحبي إنما هو كلام الله عز وجل إلى أبو بكر رضي الله عنه سورة الروم شين ديشة هر حق ميلدو يا حدوتك شن قميلدو ألشة مكة بالمشرك ناخ يا أبو بكر إلي رضي الله عنه إذا يشي قميل داز يشي دوتك شن قميل داز قميلدو الله هن قميل إلي بوتو كذا حديث عن أبي الزعراء قال عمر رضي الله عنه إن هذا القرآن كلام الله عز وجل فلا أعرفن ما عطفتموه على أهوائكم سواء القرآن إذا الله عن قمي عنده أما شين خات لا شهلو شتو شيء لا مشتياخ التنا
تنق تعقيهم قرآن إذا الله نقام يعدو الله دخادين نتسا إيش ده عمر ابن الخطاب سئل العدوية الله رئيس خليل سنة القرآن كلام الله عز وجل قرآن إذا الله نقام يعدو سيلا أول سؤال إيش ده عبد الله حديث قدا القرآن الله رئيس خليل سنة كلام الله عز وجل فمن رد منه شيئا فإنما يرد على الله عز وجل قرآن إذا الله نقام يعدو سيلا أول سؤال من الولاء تنق تعهم دختو شوك إذا تو الله دختو سؤال إشتا عبد الله يقرقيدو الله رئيس خليلتون إن أحسن الكلام كلام الله عز وجل إليتو بقى الله أخذ قميال بق دول قميال ديك قميال شيقر بيركت دولش دول قميال نيس قميال إذا الله عن قميال دوال شاسن بقى نيسا خزا تعالي قميال دادوش هناك ما الله رقيتنا ومن أحسن من الله قيلا ومن أحسن من الله حديثا ملو شيالا خز شيالا بقى قميال ديش بو الله دال تا وات بو شو معنا اشتخنا حديثه هو تنختر حديث در على ابن مسعود حديثه الله رئيس خليلتون يرشنا إلى عليه الصلاة والسلام أحسن الكلام كلام الله عز وجل بقى الخز قميال إذا الله أن قميال دوال تغلق حاشية إشت حديث ديوتو شا صحيح دولش دلو أحسن الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم قلت بقى دول خز قميال إذا الله أن قميال دو تبقى الله نيسو إذا شينيس ويو الله يرشنا عليه الصلاة والسلام ديلي رشا سعي أن يولو إشت حديث عثمان بن عفان صلى الله عليه وسلم ما أحب أن يمضي علي يوم ولا ليلة إلا أنظر في كتاب الله إلا أنظر في كلام الله عز وجل يمضي بوك هم تعلق اشتكودون ألجا دار بوك دو أجي عثمان صلى الله عليه وسلم شينا تعلق تعبوس يا مثلا يا خزامة سخيته الله عن دشن شات ايت حشل إذا أجي أطلع جوغا الله عن دوش ديشر سنت اوات اعوازر تن معن دوزر تنت عملير هناك ألف لام ميم أجي طيئت ميل خلون والله أعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته